كاين بعض الناس اللي بزاف باغيين يديروا بزاف ديال الحوايج، ولكن كيقول شكون غيقابل ليا، شكون اللي غادي يدير ليا، شكون كذا. غنعطيكم واحد المسالة اللي مهمة بزاف بالنسبة لل gazon او بالنسبة للاشجار ولا اي حاجه، كيفاش تسقيه بطريقة اوتوماتيك، ما تدسر حتى شي واحد، ما تضرب حساب حتى شي حاجه. انا غنوريكم واحد الطريقة اللي سهله، وتقدر الا انت يعني عندك شوية ديال الخبره، شوية ولا كذا، ولا عندك شوية ديال التبقشيش، تقدر تصيب راسك، او تقدر تشوف اي واحد يعني عنده علاقة بهذا الشيء ديال ال réparation ديال goutte à goutte وكذا، ممكن انه يصايبها لك. انا غنوريكم واحد الطريقة اللي سهله، ممكن تسقي الدار ديالك ولا الفيرما ديالك وانت خدام في بلاصة اخرى، وكلشي كيتسقى وكلشي مضبوط، ما كاين حتى شي مشكل. فهنا هادو اللي كتشوفوا فيهم مدفونين هنا في ال gazon، هادو سميتهم électrovannes. انا غنشرح لكم كلشي، وراه واخا كنطول شوية الفيديوهات، ولكن خصني نعطيكم الفائدة كما هي. هنا عندنا ال programmateur، فهنا دايز واحد tuyau، هنا tuyau ديال الماء، فيه الماء دايز من هنايا، دايز هاد البلاصة هادي. انا نحل لكم هاد الشيء هذا وغتشوفوا كلشي هنايا، ونفرق على هاد ال électrovannes. وهاد ال électrovannes هما اللي مدوزين الماء السقا الاشجار، ومدوزينو لل gazon، مدوزينو لاي حاجة عندي هنايا. وهما اللي كيعطيو هادي programmateur، كتعطي ال OK على حسب programme اللي عطيتيها، كتعطيها ال électrovanne، électrovanne كيفتح الماء، صافي كيدوز الماء. المهم ها هي شحال ما حليتها، ممكن انك ديرهم في الارض، ممكن ديرهم في الحيط، اللي بغيتي. هذه هنايا شحال ما حليتو، ها هي ال électrovanne. électrovanne فيها جوج خطوطه، واضح؟ يعني هاد جوج خيوطه، انا غنشرح لكم بورقه والستيلو باش تفهموا مزيان. ها هي وحده اخرى، ها هي وحده اخرى عاوتاني. هذه تي فيها ثلاثة والاخرى فيها ثلاثه، على حسب السيكتورات اللي بغيتي. انا عندي تسعود ديال السيكتورات، كل وحده عندها علاقة ب secteur، فيها جوج خيوطه. انا غنشرح لكم بالضبط. هنا جاي، هنا كاين ال vanne اللي كيسد الماء، يعني في حاله وقع شي fuite هنا بغيتي تصايبو ولا شي حاجه، يعني كتسد هذا ال vanne ديال الماء، صافي، وخدم مع راساتك هنايا. هنا كتحل ال vanne، صافي، وتخلي الماء يدوز. هذه عندها علاقة بال vanne اللي كيسدو، والماء دايز من هنايا. الماء خصو يكون فيه ال pression، الضغط، يعني مضغوط. بغيتي دير البالون، انا عندي البالون، غنوريه لكم دابا، غنمشي نوريه لكم ونجي نشرح لكم هذا الشيء هذا بالتفصيل، وسهل جدا الطريقة ديال الخدمة ديالو، ممكن انك تصايبو لراسك. انا عندي هنا الخزان، كيقولوا لي ال château. هذا ال château كيخزن الماء، فيه تقريبا واحد 3 طون. هنا ممكن انك دير citerne، ممكن دير هذا. الماء دايز من البير، دايز من البير طالع تمايا، وكاين واحد ال flotteur. flotteur هي اللي كتحكم في البومبه ديال البير. ملي كيعمر ال château كيوصل واحد ال niveau كيتسكت البومبه ديال البير، ما يبقاش كيكب الماء. فهنا نوريكم البالون. انا داير البالون ديال 300 سيترو. هذا البالون هنايا، هذا هو اللي كيعطي الضغط للتيوات. فعنده ال pressostat ديالو، هذه هي ال pressostat، هذه اللي كتحكم فيه. ملي كيعمر يعني كيسكت اوتوماتيك، ما كاينش مشكل. الماء راه غادي من هنايا غادي لهيه. مسالة مهمه، دائما كتاخذ من الكبير للصغير. هنا دايز ال tuyau ديال 40، هنا اللي دايز ديال 40، وهنا غنفرقوا ليه 32 باش يبقى دائما ال pression. ما عمرك تعطي من الصغير للكبير، تكون مدوز 32 وتعطيه ال tuyau كبير، ما عمرو غيكون ال pression. ديما خصو يكون الضغط مجهد باش ان الرشاشات ديال ال gazon يطلعوا، باش ان ال pression يدور لك على الشجر كامل. بالنسبة اللي باغي يدير عنده بومبه كبيرة وباغي يدير رزقه كتير بزاف، هذه ديال 50، هذه كبيرة فيها جوج خيوطه. هذه هي ال électrovanne، فيها جوج خيوطه. انا داير غير ديال 32، 32 بالنسبة اللي عنده جرده وداك الشيء راه كافيه. هنا عندنا جوج خيوط، انا غنشرح لك بالكتاب ورقة والستيلو. عندنا هنا programmateur جوج مثلا، عندنا هنا جوج خيوطه، جوج خيوطه في كل électrovanne. غنشد هذا الخيط هذا، غنشانتيه مع هذا الخيط هذا مع هذا الخيط، غناخذ كل وحده غناخذ لها واحد، وغنشانتيهم كلهم في خيط واحد باش نعطي la masse. متفقين؟ وهادو كل وحده غتحكم، مثلا هذه غندوزوها لل secteur واحد، هذه غندوزوها لل secteur جوج، هذه ثلاثة، وهذه أربعة، وهذه خمسة. بغينا نديرو واحدة أخرى مثلا ندوز ستة، وهذا كذلك ال masse ندوزو مع la masse. ديما واحد كيتشاركوا مع بعضياتهم وكيدوزو la masse. هادو كل واحد كيدوز ال programme. الا بغيتي تخدم programme واحد غتخدم هادي، programme جوج غتخدم هادي، وهكذا. عندك وحده اخرى غدير نفس الطريقة عاوتاني، غتجمعهم مع بعضياتهم la masse ودوزو la masse وغدوز كل secteur لبلاصتو. غنوريكم الطريقة هنايا في ال programmateur. وهاد ال programmateur صراحة زوينه. هنا هاد الحجر هذا ما عندوش علاقة ب سميتو، ضروري خصو يكون الضو. ها هو transfo، هو هذا، ها هو الضو ديال transfo محول. هذا هو la masse اللي قلت لكم، ها هو C، هذا هو la masse. هاد جوج خيوطه هادو كتلاقيهم مع بعضياتهم، ربما راه كيجي بحال هكا هوايا. المهم هذا هو la masse. هذا تقدر انا ندوز ثلاثة الخيوطه هنايا، ها هو مبروشي مع هذا ومدوزو. تقدر ها واحد دوزو تشركهم كاملين تما ودوز واحد تخشي هنايا. هنا عندنا هاد الاي ما فيها والو. هنا programme واحد، جوج، ثلاثة حتى ستة، كل واحد كتخشيه في بلاصتو. هاد الحجر عنده علاقة باش الا تقطع الضو مثلا ما يتخربقش لك ال programme، ما يتخربقش لك التاريخ والمسائل ديالو ما يتخربقش. ما عندهمش علاقه، ضروري خصو يكون la masse، ضروري الضو دايز. متفقين؟ عندنا هنا الا بغينا نريقلو هذا التاريخ، ها هو التاريخ هنا كيتريقل 10 في شهر 4 2026 مع 3 39 دقيقه. ما علينا، هذا هو ديال ال programme. عندنا programme واحد انا كنخدمو نهار ثلاث ونهار السبت 15 دقيقة مع 10 الصباح. بغيت نخدمو عاوتاني في العشيه، عاوتاني ندير programme اخر نخدمو. عندنا ال secteur جوج، عندنا هنا واحد، ثلاثة، خمسة، يعني نهار اه ونهار لا ما خدامش هاد ال secteur، انا ما مخدمو الصفر. بغيت نخدمو كندير الدقيق اللي بغيت. عفوا، هنا ال secteur جوج بغيت نخدمو كندير الدقيق اللي بغيت، كندير next. عاوتاني كندير انا ندير ليه 11 قل قسمين. بغيت ال secteur، هاد ال secteur نعطيه واحد وجوج، نعطيه واحد وجوج. ندوزو هنا، نرجعو ثلاثة، ال secteur ثلاثة هو داير ليه مع ال 11 قال ثلث، داير ليه ثلاث والسبت. ال secteur ربعة تا هو مع ال 11 قسمين. ال secteur خمسة داير ليه نهار اثنين ونهار الخميس ونهار السبت، نهار الحد عفوا. داير ليه هذا ما خدامش، ما مخدموش، صفر، يعني ملي كت minute يا. هنا ال secteur ستة تا هو داير ليه نهار اه ونهار لا. بغيتي دير ليه هنا، غنرجعوا كتقاد التوقيت، تقاد المسائل وكدوز لهنا. هنا بغيت ندير ليه يومين يومين، يعني جوج، ربعة، ستة، غادي بيومين يومين. هنا بغيتو يسقي يوميا، شنو غدير ليه؟ كتجي هنا، ها هي هنا كتبقى تسيني هادي، غندير هادي حتى هي ندير لها زائد. هادي حتى هي بغيتها تسين، بغيتها دار غادي زائد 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 زائد، النهارات كلهم غيسقي ليا، نهارات كلهم غيسقي. انا غنرجعو ال programme اللي كان فيه ديالو باش يسقي ليا نهار اه ونهار لا. متفقين؟ صافي، ها هو دابا كلشي مضبوط. بالنسبة سميتو هنا التاريخ مخربق هنايا، سمحوا لي نقادو. سعود، لا، هنا عندنا الجمعه. بالنسبة للرشقات ليا، بغيت نطلق نزيد السقا مثلا بلا programme مثلا، غنجي غندير هادي manuel، شتيها ليد زعما بيدي غنطلق. غنجي ال secteur مثلا ثلاثة، غندير ليه مثلا 2 دقائق. انا بغيت ندير ليه ساعة ولا اللي بغيتي، كتبقى تزيد les minutes. انا شحال ندير ليها؟ 2 دقائق مثلا. كنورك على next. ها هو هنا ما كاين لا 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 مطلوق لا والو في هاد ال secteur هذا، ما كاين ما مطلوق ما حتى شي حاجه. انا غنطلق، ها هي، ها هما خدامين. للاشاره، نوضح لكم واحد المساله. كاينين الرشاشات، كاينه هادي، ها هي هادي كتطلقها في بلاصتها. بغيت ندورها كلها كتلقاها هاد الجهة هادي على حساب اللي بغيتي. بغيتي تنقص كتنقص، بغيتي تزيد كتزيد، اللي بغيتي. بغيتي تولي الدور كاملة تطلق كامل، درتيها الوسط تطلق كامله. وكاين هادي، هادي كتبقى الدور. هادي الا عندك مساحة كبيرة كديرها، كتبقى تسقي لك. بحال دابا هادي مساحة كبيرة كتسقيها كلها من هنايا، كتبقى الدور كتسقي هاد البلاصة كلها. هادي عندك مساحة بحال دابا هادي صغيره، ما يمكنش دير ليها هادي، ما يمكنش ديرها، خصك دير لها هادو. صافي، كتسقي لك هاد المساحة الصغيره. كاين مساحة صغر منها كاع، يقول لك واحد عندي انا مساحة صغيرة بزاف، انا كلشي عندي الحلول، كلشي عندي الحلول، ما عنديش مشكل. ها هي هاد المساحة صغيره، شنو فيها هنايا؟ هنا مدوزين واحد التيوات ديال ال goutte à goutte كاينين في الارض بحال هذا، بحال هذا، ولكن واحد الماركة كدار خاصة. باش ما يدخلش ليها الجدوره، ما يدخلوش يسدوها. ماشي هذاك اللي درتيه غيخسر لك. كاين واحد الماركة كتباع غالية شويه، ما عندها شي 10 دراهم المترو ولا 8 دراهم، والله ما عقلت شحال. كدوزهم هنايا، كدير بيناتهم واحد 60 سنتيم صافي، وكيبقاو يتسقاو. وكالعادة اي سؤال طاح لك في بالك، الا عرفتو سولني، الا عرفتو غنجاوبك عليه ان شاء الله. وحاول يعني ال partage، هذا هادشي اللي غيشجعنا. اما بالنسبة يشجعني نبقى نسجل، اما انا راه ما عندي لا رباح لا والو في هادشي. انا الناس اللي متابعيني وكيعرفوني، راه عندي قناة اخرى وعندي خدمة اخرى، غير للافاده. فاش كنت سجلت الفيديو ديال اما وقف الرشاشات دابا، حيت درت لهم 2 دقائق للافاده، كنت درت واحد الفيديو ديال الوكالة اوتوماتيك وكذا، وتكلمت على الحوالات كيعلفوا وكذا. فالناس شفتهم استجبوا، عجبهم بزاف هادشي، وسولوني منين خديتيهم كذا. فما بغيتش نخلط الصفحة ديالي الاخرى ديال الخدمة ديالي مع داك الشيء، فاضطريت انني ندير صفحة اخرى ونفيدوا الناس ان شاء الله. السلام عليكم.